في الفيديو اللي فات اتكلمنا عن ريلمي اكس 3 وريلمي اكس 3 سوبر زوم، لكن للاسف اللي نزل في مصر نسخه واحده بس من ريلمي اكس 3 سوبر زوم، ونزل بسعر غالي شويه، سعر 9600 جنيه. بس لازال الموبايل بيقدم امكانيات كويسه جدا بالنسبه لفئته السعريه، وده يعتبر الفلاج شيب الوحيد لريلمي في مصر. ونسيبنا شويه من الهاي رينج وفئه ال 10000 جنيه ونيجي للميد رينج، وبالاخص فئه من 2000 ل 3000 جنيه. وفي الفئه دي قبل 2018 ما كانش بينافس فيها شركات كتير، وفي 2018 بدات الشركات تهتم بالفئه دي، بس ما كانش اهتمامها ان هي تديك اعلى امكانيات مقابل السعر اللي انت بتدفعه، بل كانت بتحاول ان هي تديك امكانيات معقوله بالنسبه للسعر اللي انت بتدفعه. الشركات اللي كانت بتنافس فيها شركات قليله جدا، منها انفينكس وتكنو. لكن مع بدايه 2018 بدا ينافس فيها شركات زي ريلمي واوبو. وفي 2018 ريلمي نزلت الريلمي سي 1، واوبو كانت منزله الاوبو اي 3 اس. الشركات المهمه اللي كانت بتنافس في الفئه دي هي شاومي. وشاومي من الشركات اللي بتدي امكانيات كويسه جدا بالنسبه للفئه السعريه دي. وفي فيديو النهارده هنتكلم عن الريدمي 9 اي. بس قبل ما نبدا الفيديو متنساش تنزل تعمل لايك وسبسكرايب، ويلا بينا نبدا الفيديو. وشاومي في سلسله الريدمي رقم بتهتم ان هي تديك باكج كامله، ممكن ما تبقاش اعلى حاجه، لكن بتبقى مناسبه بالنسبه للفئه السعريه اللي هي من 2000 ل 2000 ونص. وكفايه كده كلام لحد هنا عن الفئه السعريه دي، وخلونا نتكلم عن موبايل النهارده وهو الريدمي 9. وخلونا نبدا باول حاجه، وهي لما تيجي تمسك الموبايل من بره، وهي الديزاين. الماتيريالز بيجي مصنوع منها الموبايل هي البولي كاربونيت او البلاستيك. اكيد انت يعني مش مستني ازاز في الفئه السعريه دي. والميزه في الخامه دي ان هي اقل من الخامه العاديه في التبصيم، واقل منها كمان في التجريح، وغير كده بتطلع صوت معرفش لو انتوا سامعينه ولا لا، بس انا بحب الحاجات الصغيره التافهه دي. تصميم الكاميرات هنا تصميم كرييتيف جدا بالنسبه للفئه السعريه اللي نازل فيها. تصميم الثلاث كاميرات اللي في النص اللي بشكل راسي واللي حواليهم دايره مرسومه في ظهر الموبايل، ده تصميم ممتاز جدا. وبالنسبه لبروز الكاميرات فده اقل موبايل شفته من حيث بروز الكاميرات. وعشان تنهي تماما بروز الكاميرات ده بيجي مع الموبايل جراب في العلبه بيمحي لك البروز دي تماما. بس انا طبعا ما انصحش بالجراب اللي بيجي مع الموبايل في العلبه، لانه مش ماسك من الجناب، هيسرب لك تراب لظهر الموبايل، وهيخلي الموبايل كانه متجرح ومبقع من الظهر، ومش هيعجبك شكله تماما. فانصحك ان انت تشتري جراب تاني لو انت عايز تشيل الموبايل بالجراب، ويبقى ماسك من الجنب عشان ما يسربش تراب. ونتكلم عن الظهر، ففي ظهر الموبايل قارئ بصمه ممتاز وسريع جدا بالنسبه للفئه السعريه اللي هو موجود فيها. وكمان من مشكلات الفئه السعريه دي اصلا ان ما بينزلش فيها قارئ بصمه، ودي حاجه ممتازه جدا من شاومي ان هي قدمتها لنا. غير كده قارئ البصمه مش اي كلام، قارئ البصمه ممتاز وسريع جدا. اسمعوا ظهر وشاشه الموبايل عليهم طبقه حمايه كورنينج جوريلا جلاس 3. وغير كده الموبايل فيه خاصيه سبلاش بروف، وهي مقاومه رذاذ الماء والغبار. وهرجع واكد رذاذ الماء مش الماء. خلاص خلصنا الديزاين، نيجي بقى للشاشه. والشاشه هي من اهم الحاجات الموجوده في الموبايل ده. الشاشه هنا فيها ميزه ان الشاشه هنا بتيجي بدقه فول اتش دي بلس. باقي الموبايلات في الفئه السعريه دي بتكون اتش دي بلس مش فول اتش دي بلس. غير كده الشاشه بتيجي بحجم 6.5 انش من نوع اي بي اس ال سي دي بسطوع 400 نت، مكثافه بكسلات 395 بكسل في البوصه الواحده. وفي شاشه الموبايل هتلاقي الووتر دروب نوتش العادي جدا، اكيد انت مش مستني الهول بانش في الفئه السعريه دي. ميزه كمان في الشاشه ان البازل السفليه والعلويه قليلين جدا، تكاد تكون معدومه. بالنسبه لمشاهده الفيديوهات على الموبايل ده، فبصراحه ما انصحكش اقل من 480 بي، لانك لو نزلت عن كده بتلاقي الصوره متبكسله وما فيهاش تفاصيل كتير ومش ساتيوريتد كده، وتحس ان الصوره سوفت ما فيهاش تفاصيل. ونيجي لسماعات الموبايل. سماعات الموبايل هنا اكيد مونو مش ستيريو، اكيد مش هتلاقي في الفئه السعريه دي سماعات ستيريو. انت حتى لحد 10000 جنيه مش هتلاقي سماعات ستيريو. هي كانت طفره في الانفينكس نوت 7 بس مش بتتكرر كتير. نيجي بقى للنقطه اللي بتميز الموبايل ده عن اي موبايل تاني في فئته السعريه، وهي البروسيسور. البروسيسور هنا بيجي من شركه ميديا تك هيليو جي 80 ثماني النواه بتكنولوجيا 12 نانومتر. مستحيل هتلاقي موبايل بنفس البروسيسور في فئته السعريه. وبالنسبه للجي بي يو فبيجي من نوع مالي جي 52، وهو نفس البروسيسور اللي موجود في ريلمي 6 اي. بس بصراحه ما لاحظتش ان الاداء هو نفسه في الموبايلين في الالعاب. فهوج هنا بتشتغل على اعدادات في الجرافيكس لغايه هاي، وبتشتغل في الفريم ريت لحد هاي برضه. بس لو انت عايز تعلي الفريم ريت لحد الترا لازم تقلل الموبايل، يا سموز يا بالانس. مع اني معلي الفريمات، بس لما باجي العب بحس ان الموبايل كده اللعب فيه مش سموز، وكل فتره بيسقط فريمات، لان هو نفس البروسيسور اللي في ريلمي 6 اي، بس ملاحظ ان الاداء مش هو تقريبا. دي مشكله سوفت وير، وان شاء الله تتحل في الابديت بتاع شاومي اللي جاي. وبالنسبه لكول اوف ديوتي، فكول اوف ديوتي هنا بتشتغل على اعدادات في الجرافيكس لحد ميديوم، وبتشتغل لحد هاي في الفريم ريت. بس خد بالك لما بتيجي تلعب ببجي او كول اوف ديوتي بتلاقي سخونيه بسيطه جدا في الموبايل، مش هتبقى ضرر عليك في اللعب، والسخونيه دي ما بتعلاش حتى لو الموبايل وصل 10%. البطاريه هنا عملاقه، بتيجي بحجم 5020 ملي امبير، تدعم الشحن السريع لحد 18 واط. بس الشحن
الشاحن اللي بيجي مع الموبايل في العلبه شاحن 10 واط، والبطاريه دي لو انت استخدامك تقيل بتقعد معاك من 6 ل 7 ساعات سكرين اون تايم. وبالنسبه للسوفت وير فالموبايل هنا بيجي باندرويد 10 مع واجهه شاومي مي يو اي 11، والموبايل بيدعم تركيب شريحتين من نوع نانو سيم كارد، وبيدعم تركيب كارت ذاكره خارجي. خلاص خلصنا البطاريه، نيجي للكاميرات، ودي النقطه الضعيفه شويه في الموبايل. الريدمي 9 بيجي باربع كاميرات خلفيه في الظهر. اول كاميرا وهي الكاميرا الالترا وايد بتيجي بدقه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه اف 2.2، وتاني كاميرا وهي الكاميرا الاساسيه بتيجي بدقه 13 ميجا بكسل فتحه عدسه اف 2.2. تالت كاميرا هي الكاميرا الدبس العازله او البورتريه بتيجي بدقه 2 ميجا بكسل. ورابع كاميرا هي الكاميرا المدفونه في الظهر فوق الفلاش، هي الكاميرا الماكرو بتيجي بدقه 5 ميجا بكسل فتحه عدسه اف 2.4. قبل ما اتكلم عن الصور اللي بتطلع من الكاميرات عايز اقول لك على حاجه، الموبايل ده من غير ايديت مش هتعرف تعتمد عليه في التصوير، لان الكاميرات تعتبر من نقط ضعف الموبايل. نيجي للكاميرا الاساسيه والصور اللي بتطلع منها. الصور اللي بتطلع منها سوفت مش شارب، ما فيهاش تفاصيل كتير، لكن الدايناميك رينج او الموازنه بين الاضاءه العاليه والمنخفضه مش شغال كويس قوي في الكاميرا الاساسيه، بيطلع السحاب لونه ابيض تمام ما فيهوش اي تفاصيل. والسيتوريشن او دقه الالوان بتطلع هنا ممتازه الصراحه ما فيهاش عيب، لكن الدايناميك رينج هو المشكله الاساسيه في الكاميرا دي. ونيجي للكاميرا الالترا وايد، والصراحه الصور اللي بتطلع منها فيها تفاصيل لكن مش سيتوريتد قوي، غير كده الدايناميك رينج فيها شغال ممتاز جدا على عكس الكاميرا الاساسيه. ونيجي للكاميرا الدبس، فالصراحه العدل هنا شغال ممتاز جدا، ونادرا لما بتلاقيه يغلط ويشيل حته من اطراف وشك. الكاميرا الماكرو هنا لازم ايدك تبقى ثابته قوي عشان الصور بتطلع مهزوزه من اقل حاجه، والسيتوريشن والدايناميك رينج بيختلفوا على حسب وضعيه الكاميرا واستقطاب الضوء ليها. ونيجي للكاميرا السيلفي. الكاميرا السيلفي بتيجي بدقه 8 ميجا بكسل فتحه عدسه اف 2.0، والصور اللي بتطلع منها حلوه في التفاصيل، بس بحس ان الصور بهتانه سنه بسيطه في السكين تونز او البشره بتاعه الوش. البورتريه شغال فيها كويس، ساعات بيغلط بيقطع حتت من اطراف الودن او حتت من اطراف الشعر، بس مش هتضايقك قوي في التصوير. شاومي ما كانتش عارفه تكستمايز او تكيف السوفت وير مع العتاد اللي موجود في الموبايل، لكن هنا المشاكل اللي كانت في الريدمي نوت 9 اتحلت بشكل كبير في الريدمي 9، بس لسه في باجز او مشاكل من حيث السوايب والمالتي تاسكينج او التنقل بين التطبيقات. لما بتيجي تخرج من التطبيق وتعمل سوايب بتلاحظ فيه تهنيجات في الانيميشن، وساعات بيعمل دروب فريم ريت، هي هتضايقك سنه بسيطه. ولا انت بتستخدم الموبايل استخدام تقيل لما بتيجي تتنقل بين التطبيقات هتلاقيها بتهنج معاك سنه بسيطه. بالنسبه بقى لنسخ الموبايل ده نزل بنسختين، اول نسخه وهي 332 تيجي بسعر 2222، وتاني نسخه هي ال 464 تيجي بسعر 2500 جنيه، وجميع النسخ متوفره في جميع فروع شاومي. والموبايل نزل باللونين، اول لون هو الجراي وتاني لون هو الموف، وانصحك تجيب الموف لان شكله احلى ومختلف. وبالنسبه لنوع الرامات فالرامات هنا بتيجي من نوع DDR4، وبالنسبه للنوع الروم او الذاكره التخزينيه فبتيجي من نوع eMMC 5.1. بس كده، دي كانت كل حاجه عن الريدمي 9. لو عجبك الفيديو ما تنساش تنزل تعمل لايك وسبسكرايب، واشوفك الفيديو الجاي. يلا سلام. يا باظت ولا ايه؟ سلام.